الدنيا عاملة ازاي؟ والله ما يرضي ربنا. كل الشارع ده قايم على ما بص عربية جيب اهي. بص المايه معدية الباب بتاعها. بص ده عربية كهرباء اهي تبع الحي. الجيش هو اللي بيشفط المية هناك. أوله لغاية آخره مش عايز أوصف لكم، يعني ممكن ما يبانش في التصوير قد ما تشوفوا على الحقيقة. يعني بجد كل دي اهي لكم زوم. بصوا مية معدية الرصيف، معدية السور. بص العربيات عاملة ازاي. هو مفيش عربيات اصلا، بس في ناس بتغامر عايزة تعدي، مزنوقة في الطريق. بصوا الدنيا عاملة ازاي. مش عارف الناس دي هتعدي ازاي. بص كل ما بيدخل جوه يغطس في المية.
ده داخل ازاي معرفش. مش هيعدي والله، تخلف. بس عربات الجيش وعربات الشرطة هي اللي عمالة تشيل. بس ده عشان يشيلوا اصلا يعني ده طريق، يعني مش عايز اقول لكم الطول، يعني طول الطريق ده يعني اكتر من 2-3 كيلو. طريق المطار ده عشان يشيلوا المية اللي فيه عايزين لهم ولا 2-3 يوم. مية على الاتجاهين. بصوا المية الناحية التانية معدية الرصيف وخدت الجنينة بتاعت الجنينة اللي في النص ومعدياها. الدنيا بايظة خالص اهي. ما تعديش احسن، الدنيا قدام بايظه، ما تعديش احسن. يعني زي ما انت ماشي كده بس لاخر الشارع. يعني احسن لك ما تعديش. بص يا جماعة العربية برضه مصر يعدي براحته، هو حر بقى. ارجع احسن الدنيا بايظه خالص قدام. يعني لو تعرف ترجع ارجع. ايه انت عايز تروح فين؟ دائري؟ هو مفيش سكه غير دي. واحد يا جماعة محبوس مش عارف يعمل ايه، اقسم بالله ما عارف اروح فين. بصوا الجنينة هنا غرقانة مية ومضطر انزل اعوم هنا عشان اعدي. عربيتي مرمية بقى هناك قدام شوية، مش عارف الواحد يروح فين. بص حتى المولد بتاع الجيش عطل. متخلفة برضه، يعني هم قافلين الطريق وبرضه الناس مصرة تعدي. بصوا يا جماعة الناس واقفة في المية بس.
الناس دي بصراحة هي اللي شقيانة ومتمرمطة، ربنا يكون في عونهم بجد يعني. الجو بدأ يندع تاني اهو، ربنا يستر بقى كل اللي بيعملوه ده ما يرجعش تاني. اضطر امشي بقى يا جماعة عشان ايه شكلي هغرق في النص. بص الرصيف مفيش رصيف اصلا، انا مش واقف على الرصيف. بصوا المية بدأت ايه، شايفين المية بدأت تغرق الدنيا اهي، بدأت تمطر اهي. ربنا يستر بقى ايه نلحق نطير احنا. متنسوش يا جماعة تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هنغرق بقى عشان نعمل لكم فيديو اللي بعده على طول. متنسوش يا جماعة.